كيفاش غادي نقرا هاد لا بالونس افون انفونتير؟ ملي تنقرا هنايا لي فري دامورتيسمون دو كابيتال، هاد 76000 درهم هادي راه سي لا فالور دوريجين او لا سي لا فالور دونتري. لا ميم شوز بور لو ماتيريال اي اوتياج، هاد 2,440,000 سي لا فالور دونتري ديال كاع لو ماتيريال اي اوتياج. الا جينا للماتيريال اي اوتياج غادي نلقاوه il se compose de 3 matériels. كاين matériel et outillage 1, matériel et outillage 2, matériel et outillage 3. هنا عطاوني des informations. Pour le matériel et outillage 1 عطاوني la valeur d'entrée هي 840,000 درهم. وحنا عارفين باللي المجموع ديالهم ديال لي فالور دوريجين ديال matériel et outillage 1, matériel outillage 2, matériel outillage 3 شحال غادي تكون؟ غادي خصها تكون هي هذه اللي كاينه في لا بالونس افون انفونتير 2,440,000 درهم. بمعنى يكفي انني نلقى غير وحده اون فوا لقيت ماتيريال اوتياج 2 او لا ماتيريال اوتياج 3 راه لو ريست غادي يكون هو ديك لا ديفيرونس، يعني داك الباقي اللي بقى لينا في هاد 2,440,000 درهم. دونك اول حاجه نبداو بلا كيسيون. لا بروميير كيسيون déterminer la date d'acquisition des matériels et outillage 1. Donc matériel et outillage 1 غادي نشوفوا لي زانفورماسيون اللي عطاونا. دونك لا دات دونطري ما عطاوهاش ليا حيت هي اللي تنقلب عليها. عطاوني لا فالور دونطري، عطاوني لو مود دامورتيسمون اللي هو ان مود دامورتيسمون كونستون، وعطاوني لا دوغي دامورتيسمون اللي هي 10 سنين. دونك لو طو غادي يكون هو 10%. دونك لو طو دامورتيسمون بيسكو هنا تنهضروا على ان امورتيسمون كونستون، دونك لو طو هو 100 مقسومه على لا دوغي اللي هي 10 سنين، دونك غادي تعطيني ان طو دامورتيسمون ديال 10%. وقلنا ديما ملي تنبغيو نخدمو ملي تنبغيو سوا نلقاو لا دات دونطري او لا فالور دونطري او لا دوغي دامورتيسمون او لا دات او لا دات داكيزيسيون، ديما تنخدمو بلا ريغل دور. تنديرو لو كومول دامورتيسمون est égal la valeur d'entrée fois le taux fois le cumul de M sur 12. دابا غادي خصني نمشي نقلب على لو كومول دامورتيسمون ديسپونيبل اللي عندي. دونك لو كومول دامورتيسمون راه عطاوه ليا في لوبزيرفاسيون، قالوا لي لو كومول دامورتيسمون au 31/12/2010 avant inventaire، بمعنى راه مازال ما داخلاش لا دوطاسيون ديال 2010. دونك ملي مازال ما دخلاتش لا دوطاسيون ديال 2010، دونك هنا غادي ناخذ الحساب الى حدود 2009. دونك هذه مفهومه. مادام هنا عطاوني لا بالونس افون انفونتير حتى 2010، يعني راه مازال ما داخلش لامورتيسمون ديال 2010، سكيفي هاد الكومول دامورتيسمون اللي عندي هنايا راه غير الى حدود 2009. فاش غادي تنفعني هاد لانفورماسيون؟ غادي تنفعني ملي غادي نبغي نحسب هاد لو كومول دامورتيسمون. هاد لو كومول دامورتيسمون غادي يكون هو شحال من شهر ابتداء من نهار شريت حتى لهاد لا دات ديال 2009. دونك شحال شريت راه ما عرفتش بيسكو ما عنديش لا دات دونطري، وانا غادي نخليها. دونك لانكوني في هذه الحاله غادي يكون هو هذا لو كومول ديال ام. دونك لو كومول دامورتيسمون تاع حدود 2009 قالوا لي هنايا هو 420,000 درهم. دونك غادي ندير 420,000 درهم. لا فالور دونطري راه عندي هي 840,000 درهم. لو طو دامورتيسمون عاد حسبته هو 10%. وبالنسبه لو كومول دامورتيسمون راه ما عنديش، دونك كومول دو ام سور 12 راه ما عنديش. دونك هنا تيبان ليا بلي عندي واحد لانكوني اللي هو كومول دو ام. دونك باش انني نتخلص من هاد لي زيليمون اللي لاصقين ليا في كومول دو ام، غادي خصني نمشي نجيبهم للجهه الاخرى ونديرهم في التحت، يعني في المقام ديال هاد ليكواسيون. دونك باش غادي نحسب غادي ندير 420,000 درهم. دونك لو كومول d'amortissement est égal le cumul de M est égal 420,000 divisé par 840,000 fois 10% fois 1 sur 12. يعني هادشي كما هزيتو غادي نحطو في المقام. 12 كتبان ليا كاينه في التحت، خليتها في التحت سي بون. دونك اللي ما فهمش شي حاجه لحد الساعه يطلب لا ما ويتدخل ونعطيه الميكرو يسول
سينو الا كان كلشي مزيان راه نكملو. سي بون. دونك غادي نحسبو غادي نديرو قاعده سهله 420 الف درهم وغادي نقسموها. مادام عندنا لتحت غادي نفتحو قوس واحد اخر، غادي نديرو 840 الف درهم غادي نضربوها في 10% ونقسموها على 12. دونك شحال غادي تعطيني؟ غادي تعطيني دونك الا حسبنا غتعطينا 60. دونك 60 شهر هذه مفهومه. دونك لو كومول ديال ام هو 60 شهر من نهار شرينا الى حدود 2009. وعلاش بالضبط اختارينا 2009؟ حيتاش لو كومول دامورتيسمون عندي حتى ل 2009. دونك غادي نبدا 2009 2008 غنبدا راجع باللور 2006 2005. دونك في 2009 12 شهر، 2008 12 شهر، وغادي نبدا غادي حتى نوصل 60 شهر. حيتاش انا ملي خدمت بليكواسيون لقيت بلي 60 شهر هو لو نومبر دو موا ما بين 2009 وما بين لا دات داكيزيسيون. دونك 12 12 12 12 وحده اخرى في 2006 وغادي تكون عندي 12 في 2005. هنا غادي نكون ساليت 60 شهر حيتاش 60 شهر هي 5 سنين. اوتوماتيكمون لا دات داكيزيسيون ديال هاد لو ماتيريال اوتياج هو le 1er janvier 2015 2005 اولا نقدر نقول غير جونفيي 2005. دونك باش نحسب غادي ندير السؤال لو بروميير ان غادي نكتب لا دات داكيزيسيون اي جونفيي. علاش قلنا جونفيي ما قلناش لو بروميير جونفيي؟ حيتاش تو سامبلومون سوا خديتي في الاول ديال الشهر سوا في النص ديال الشهر سوا في الاخر ديال الشهر راه غادي يكون جونفيي كله محسوب. داكشي علاش حنا كاع نديرو جونفيي ونتهنا. دونك هنا غادي نكونوا جاوبنا على لا بروميير كيسيون. لا دوزيام كيسيون reproduire et compléter les deux premières lignes du plan d'amortissement matériel et outillage 2. Donc le plan d'amortissement هو هذا. غادي نشوفوا لي زانفورماسيون اللي عطاوني على هاد لو ماتيريال et outillage 2. قالوا لي لو ماتيريال et outillage 2 c'est un amortissement dégressif. داكشي علاش ملي تيكون عندي ان amortissement dégressif c'est obligatoire انني نرسم هاد لو بلان d'amortissement dégressif. amortissement sur 10 ans يعني لو كوفيسيون سي 3 وهنا راه عطاو لينا ديجا لو كوفيسيون. الا ما عطاوناش لو كوفيسيون غادي خصنا نكونوا حافظين هادوك لي ترانش ديال لي زاني d'amortissement. قلنا الا كانت لا دوغي d'amortissement ما بين 3 سنين و 4 سنين راه لو كوفيسيون غادي يكون 1.5. الا كانت ما بين 5 سنين و 6 سنين لو كوفيسيون هو 2. الا كانت اكثر من 6 سنين لو كوفيسيون هو 3. داكشي علاش هنا تنشوفوا لو كوفيسيون 3 puisque لو نومبر داني هو 10 سنين. عطاوني هنا لو كومول d'amortissement هو 45000 درهم. اون 2009 دوز عندي 3 موا حيتاش شريت في شهر 10 2009. دونك غادي يدوز عندي شهر 10 وشهر 11 وشهر 12 يعني غادي يدوز عندي 3 موا. داكشي اللي داروا ليا هنا. دونك لا فينا اون ديبي دو بيريود غادي تكون هي لا فالور دوريجين وهاد 2009 هادي سي لا بروميير لين من هاد من لو بلان d'amortissement. دونك كيفاش حتى تنحسبوا لا فينا عندنا القاعده ديالها. لا فينا كتساوي لا فالور دونطري موان لو كومول d'amortissement. يعني الا درت لا فينا بلس هاد لو كومول d'amortissement غادي يعطيني اوتوماتيكمون لا فالور دونطري. دونك الا حسبت غادي نلقى باللي الا درت 555 الف درهم وزدت عليها 45 الف درهم غادي تعطيني 600 الف درهم. هذه هي لا فالور دونطري. دونك غادي ندير 600 الف درهم في لا فالور دونطري اولا لا فينا ديبي دو بيريود. دونك هنا راه لقيت لا فالور دوريجين ونقدر نعاود كاع نكتبها انا هنا واخا ما طلبوهاش مني. لو طو روتوني هو لو طو الكبير ما بين لو طو ديغريسيف و لو طو كونستون. دونك الا درت لو طو الكبير هو 30% بيان سور. نقدر دابا نحسب لانويتي وحنا راه غالبا لا بروميير انويتي راه هي نيت لو كومول d'amortissement. ولكن باش عرفت هذه باللي هي لا بروميير انويتي حيتاش قالوا لي ديجا هنايا في لي زانفورماسيون باللي لا دات دونطري هي لو 1/10/2009. دونك يقدر ناخذ نيشان
هاد 45000 درهم ونحطها هنا. مادام لو كومول دامورتيسمون ديال العام الاول هو نيت لانويتي ديال العام الاول. سينو نقدر نعاود نتاكد ونحسب بالقاعده سهله. غادي ندير 600000 درهم، غادي نضربها في لو طو غوتوني اللي هو لو طو الكبير 30%، وغادي نضربها في 3 مقسومه على 12 غادي تعطيني 45000 درهم. دونك هادشي اللي درت هنا راه صحيح. بالنسبه للعام الثاني شنو غادي ندير؟ قلنا لا فينا دو لا فان دو بيريود ديال 2009، داكشي باش ساليتي 2009 هو باش غادي تبدا 2010. دونك 555000 درهم هنا. بالنسبه لو طو كونستون كيفاش غادي نقدر نحسب لو طو كونستون؟ ديما لو طو كونستون كنديرو 12 مقسومه على لو نومبر دو موا ريستون، لو نومبر دو ام ريستون. دونك اشنو غادي نقول؟ غادي نقول باللي لا دوغي دامورتيسمون ديال هاد لو ماتيريال هي 10 سنين اون تيرم دو موا. دونك 10 سنين الا ضربتها في 12 غادي تعطيني 120 شهر، معنيتها ان لا دوغي توتال ديال هاد لو ماتيريال هو 120 شهر. يلا داز منه 3 شهور ديال 2009. دونك شحال من شهر غادي يكون باقي؟ غادي يكون باقي لينا 117 شهر. دونك القاعده باش نقدر نحسب هاد لو طو كونستون غادي ندير 12 مقسومه على لا دوغي ريستونت اللي هي 117 ونضرب في المية باش تعطيني لو بورسونتاج. دونك الا حسبت غادي ندير 12 مقسومه على 117 وباش نردها اون بورسونتاج غادي نضرب في 100. دونك غادي تعطيني 10.26. دونك لو طو كونستون هو 10.26%. الا فهمتوا حتى لهاد النقطه لا ما كانش مشكل. صا مارش. دونك لو طو الكبير هو 30%، غادي ناخد ديما 30% وغادي نحسب مادام 2010 غادي يبقى عندي هاد لو ماتيريال 12 شهر من غير انني نمشي نتاكد في هاد لي زوبسيرفاسيون. لا نكون مثلا هاد لو ماتيريال لا يكون بعتو مثلا في شهر في 2010 ولا شي حاجه ما عطاوني حتى شي انفورماسيون، دونك غادي يدوز عندي العام كامل. وي ما فهمتش كيفاش حسبتي لو طو. ايناتو لو طو كونستون اه قلنا ملي تيكون عندنا ان مود دامورتيسمون ديغريسيف راه ديما تنقارنوا ما بين لو طو ديغريسيف وما بين لو طو كونستون. كيفاش هما حتى لقاو هاد لو طو ديغريسيف ديال 30%؟ قلنا تناخذوا لو طو كونستون. وكيفاش حسبوا هاد لو طو كونستون 10%؟ لو طو كونستون ديما هو 100 مقسومه على لا دوغي 10 سنين. ها هي 10 سنين هي اللي عندي في لو طابلو دي زانفورماسيون. دونك لو طو كونستون هو 10%. باش نقدروا نلقاو لو طو ديغريسيف تنضرب في لو كويفيسيون. لو كويفيسيون هو 3 حيتاش لا دوغي دامورتيسمون كبر من 6 سنين. دونك لو طو ديغريسيف هو 30%، وملي تنتحصل على 30% تنعاود نكتبو في كاع لي لين ديال لو بلان دامورتيسمون. اللي تيبقى ليا هو لو طو كونستون. ديما العام الاول تندير فيه لو طو كونستون 10% عاد حسبناه. العام الاخراني تندير ديما 100%، والعيمان اللي الوسط كندير هاد القاعده تندير 12 وتنقسم على العدد ديال لي موا اللي باقيين من العدد الاجمالي ديال لي موا دامورتيسمون. دونك حنا قلنا باللي لا دوغي دامورتيسمون هي 10 سنين. دونك 10 سنين شحال من شهر فيها؟ راه فيها 120 شهر. وحنا دابا يلا غادي نحسبوا لو طو دامورتيسمون ديال 2010. دونك حنا مازال ما بديناش 2010. دونك غادي نشوف شحال من شهر داز 3 شهور في 2009. دونك راه ما غاديش نقول بقات 120 وانما بقات 117 حيتاش دازت ديجا واحد 3 شهور في 2009. دونك بقات 117 شهر. دونك غادي ندير 12 مقسومه على 117 وغادي نضرب في المية باش نلقى لو بورسونتاج عطاتني 10.26%. مفهوم باين؟ مفهوم شكرا. سا مارش. دونك لو طو الكبير غادي نقارن ما بين هاد لي دو طو غادي تعطيني 30%. دونك 30% هو لو طو روتوني هو اللي غادي ناخذ باش نقدر نحسب. دونك غادي نحسب غادي ندير 555 غادي ندير 555 ألف درهم. دونك 555 ألف درهم غادي نضربها في 30% حيتاش هو لو طو الكبير، وغادي نضرب في 12 على 12 ولا نخليها. دونك غادي تعطيني اون انويتي ديال 166500. دونك غادي نكتب 166500
1500 هذه هي لانويتي. دونك 166500 الا زدت عليها هاد 45000 درهم غادي تعطيني 211500. هذا هو لو كومول دامورتيسمون 211500. وباش نلقى لا فينا عندنا جوج ديال الطرق، سواء غادي ندير لا فالور دونطري اللي هي 600000 درهم ونقص منها لو كومول دامورتيسمون اللي هو 211500 غتعطيني 388500. دونك 388500. كاينه طريقه اخرى انني كناخذ هاد لا فينا ديبي اللي هي 555000 درهم وتنقص منها ماشي لو كومول وانما تنقص منها لانويتي. دونك غادي نقص منها 166500 غادي تعطيني نفس لا فينا فان دو بيريود اللي هي 388500. دونك هاد لي دو ميثود خصكم تعرفوهم حيتاش بارفوا ما تيعطيوناش كاع لا بروميير دين، يقدر ما يعطيناش لا فالور دونطري وانت تكون مضطر انك تخدم بالقاعده الثانيه اللي هي لا فينا ديبي موان لانويتي. دونك لحد الساعه كلشي باين. هنا غادي نكونوا جاوبنا على لا دوزيام كيسيون اللي هي هاد لانكس اننا نعمرو. غادي ندوزو لا تروازيام كيسيون ديتيرميني لا فالور دونطري دو ماتيريال ماتيريال اوتياج 3. دونك غادي نرجعوا لداكشي اللي قلنا قبيله. ديجا في لا بالانس افون انفونتير شنو قلنا بلي هاد 2,440,000 هي لا فالور دونطري ديال كاع لو ماتيريال اي اوتياج. حنا عندنا ثلاثه ديال لي ماتيريال اي اوتياج. دونك لو ماتيريال اي اوتياج لا فالور دونطري ديالو 240,000. ماتيريال اي اوتياج 2 راه كتبت ديجا هنا 600. دونك هنا ولات كتبان ليا ساهله حيت 600 منين جبتها ملي عمرت هاد لو بلان دامورتيسمون ديال لو ماتيريال اوتياج 2. دونك داكشي اللي غادي يبقى لينا هنا هو لا ديفيرونس ما بين هاد 2,440,000 وهاد لي دو زيليمون. دونك شنو غادي ندير؟ غنكتب مثلا 2,440,000 درهم غادي نقص منها 840,000 ديال ماتيريال اوتياج 1 وغادي نقص منها 600,000 درهم ديال ماتيريال اوتياج 2. دونك غادي تعطيني مليون ديال الدرهم. دونك 1 مليون دو درهم هو لا فالور دونطري ديال هاد لو ماتيريال اوتياج 3. دونك باينه مفهومه هادي؟ وي مسيو. غادي ندوزو دابا لا دوزيام كيسيون. Calculer et enregistrer les dotations aux amortissements de l'exercice 2010. دونك انت باش تحسب لي دوتاسيون aux amortissements راه غادي نحسبوا لا دوتاسيون ديال لي فري وغادي نحسبوا لا دوتاسيون ديال الماتيريال اوتياج اللي مقسومه على 3. غادي نحسبوا الدوتاسيون ديال M1 M2 و M3. دونك الغلط اللي كلشي داروا تقريبا من هذوك الناس اللي صيفطوا لي كوريجي ديالهم سي كو ملي بغاو يحسبوا ليا لا دوتاسيون ديال لي فري ملي يطلبوا منا لا دوتاسيون ديال 2010 واخا تشوف لي فري شراو في شهر 4 ما غاديش تاخذ 9 شهور. علاش؟ حيتاش قلنا كاينه واحد القاعده اكسبسيونيل بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. كاع لي فري كيف ما بغاو يكونوا سوا لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال سوا لي فري دو كونستيتيسيون فري دو بوبليسيتي هادو كلهم تناخذوا لا دوتاسيون على العام كامل. يعني ما تنتسوقوش للشهر. يعني مثلا في ان اكزامان الا عطاوكم هاد لي فري تقدر كاع انت تضرب على هاد لا دات وما تسوقش ليها باش ما تقلبش من بعد. دونك بوغ لا دوتاسيون ديال 2010 راه غادي نخدم سور لا باز ديال العام كامل ماشي سور لا باز ديال 9 شهور حيتاش هادي قاعده استثنائيه بالنسبه لي فري بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور اون جينيرال. دونك غادي تبقى ليا لا فالور اللي هي 76,000 درهم. دونك غادي نكتب بوغ لي فري نكتب دوتاسيون دو ليكزيرسيس 2010 est égal 76,000 fois 20%. علاش 20%؟ حيتاش قلنا لو طو هو 100 مقسومه على لا دوغي دامورتيسمون هي 5 سنين ولو مود دامورتيسمون راه ديما بوغ لي فري تيكون كونستون عمرك غادي تلقاوه ديغريسيف. دونك هادي راه كاينه في لا لوا. شحال غادي تعطيني؟ دونك غادي نحسب 76,000 درهم الا ضربتها في 20% غادي تعطيني 15,200. دونك هذه هي لا دوتاسيون ديال لي فري. غادي ندوزو دابا لا دوتاسيون ديال ماتيريال اي اوتياج وغادي نبداو بلو بروميير
matériel et outillage اللي هو matériel et outillage MO1. Donc pour MO1 قلنا la valeur d'entrée déjà le mode constant. Donc ملي تيكون le mode constant غادي خصني نخدم بهاد القاعده. غادي نقول la dotation ديال 2010 est égale la valeur d'entrée fois le taux fois M sur 12 où M هو شحال من شهر دوز عندي هاد le matériel pendant l'exercice 2010. Donc la valeur d'entrée هي اللي عندنا في الطابلو 840 ألف درهم. دونك غادي نكتب 840 ألف درهم. بالنسبة لو طو قلنا سي امورتيسابل سور 10 ans. دونك لو طو هو 10% حيتاش امورتيسمون كونستون. دونك غادي نضرب في 10%. وبالنسبة لشحال دوز عندي في 2010 غادي خصني نمشي نحسب امتى شريتو. بالنسبة لهاد لو ماتيريال اي اوتياج شريتو في 2015 في 2005. يعني غادي يدوز عندي من 2005 حتى ل 2015 حيتاش امورتيسابل سور 10 ans. ولكن هنا قالوا لي زادوني اون انفورماسيون قالوا لي بلي هاد لو ماتيريال اي سي دي تباع في شهر 10 2010. يعني غادي يكون دوز عندي غير 10 شهور في 2010. داكشي علاش غادي خصني نضرب في 10 على 12 وماشي 12 على 12. دونك الا حسبت هاد لا فورمول غادي تعطيني 840 ألف درهم. إلا ضربتها في 10% وضربتها في 10 ثم على 12 غادي تعطيني 70 ألف درهم. هذه هي لا دوطاسيون ديال لو ماتيريال اي اوتياج 1. بالنسبة لو ماتيريال اي اوتياج 2 بالنسبة للماتيريال اي اوتياج 2 هذا سي ان امورتيسمون ديغريسيف. قلنا بور لو ماتيريال اي اوتياج 2 امورتيسمون ديغريسيف ما يمكنش نخدم بديك القاعدة ديال لا فالور دونطري فوا لو طو فوا ام سور 12 ولكن تيخصني نخدم غير باللو بلان دامورتيسمون. داكشي علاش هما ديجا عطاوني لو بلان دامورتيسمون وعطاوني الحدود ليكزيرسيس 2010 باش نقدر ناخذ نيشان هاد لانويتي 166500 ونكتب ليهم دابخي لو بلان دامورتيسمون. دونك لا دوطاسيون هي 166500 ونكتب ليهم دابخي لو بلان دامورتيسمون. غادي يبقى ليا le matériel et outillage 3 MO3. غادي نمشي نشوف لو مود دامورتيسمون ديالو سي لو مود دامورتيسمون كونستون. تشرى في شهر 7 2010. دونك تشرى في شهر 7 2010 ولا فالور دونطري ديالو هي 1 مليون دو درهم. دونك لا فالور دونطري 1 مليون غادي نضربها في لو طو 10% وغادي نضربها ام سور 12. قلنا تشرى في شهر 7 يعني دوز عندي 13 ناقص 7 يعني دوز عندي 6 ديال الشهور. وغادي نحسب تو سامبلومون لا دوطاسيون. دونك غادي ندير 1 مليون دو درهم فوا 10% فوا 6 سور 12 غادي تعطيني 50 ألف درهم. دونك هنا غادي نكون حسبت كاع لي دوطاسيون وغادي نجي لهنا غادي نكتب ماتيريال اوتياج هو لا دوطاسيون الاولى 70 ألف درهم. غادي نزيد عليها 166500 اللي هزينا نيشان من لو بلان دامورتيسمون ونزيد عليها 50 ألف. دونك غادي تعطيني اون دوطاسيون ديال 286500. دونك دابا ملي حسبت لي دوطاسيون غادي ندوز لا دوزيام لا كيسيون سويفونت passer au journal les écritures relatives à la sortie. Donc هنا لا مازال في لا ميم كيسيون calculer et enregistrer les dotations. Donc ملي تنحسب les dotations غادي خصني ندوز l'enregistrement comptable. pour l'enregistrement comptable ديما قلنا في لو ديبي تنديرو 619 اللي هما لي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون وانت كتختار. حنا عندنا دو تيب ديال لي زيموبيليزاسيون. يلا عندنا هنا لي فراي سو سون دي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. داكشي علاش غادي نزيدو من مورا هاد 619 غادي نزيدو واحد. دونك غادي تعطينا دوطاسيون ديكسبلواتاسيون او زامورتيسمون دو لي موبيليزاسيون اون نون فالور وندير عاود 619 3 على وديت لي زيموبيليزاسيون كوربوريل بويسكو عندنا لو ماتيريال اوتياج ce sont des immobilisations corporelles. وفي لو كريدي ديما لي زامورتيسمون تيكونوا في 28
غادي نزيدو واحد على وديت لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور ونمشي نقلب في لو بلان كونطابل على لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال. دونك لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال كاينين في 28 113. دونك غادي خصنا نزيدو هنايا 13. دونك غادي تعطينا امورتيسمون دي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال. وبالنسبه لو ماتيريال اوتياج 28 3 على وديت لي زيموبيليزاسيون كوربوريل ونمشي عاود نقلب في لو بلان كونطابل على 28 3. دونك ها هي 283 ونقلب على ماتيريال اوتياج كاين في 28 33. دونك غادي خصني نزيد رقم 3 ماتيريال اوتياج. دونك شحال قلنا لا دوطاسيون ديال لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال؟ لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال قلنا 15200. دونك غادي نحطها في لو ديبي وفي لو كريدي بلو ميم مونطون. اي بور لو ماتيريال اوتياج ديجا جمعناه 286500 286500. حنا خدامين في ليكزيرسيس 2010. دونك غادي نكتب لو 31 12 2010 وفي لو ليبيلي غادي نكتب دوطاسيون de l'exercice 2010. Donc, radin 2 la question suivante. Passez au journal l'écriture relative à la sortie du matériel et outillage CD. Donc, il a le matériel et outillage 2, le matériel et outillage 1. هذا هو اللي امتى تباع نهار 25 في شهر 10 2010. Donc, ما غاديش نقدروا ندوزو l'écriture de la session puisque l'écriture de la session déjà dest. غادي خصنا ندوزو غير l'écriture de la sortie. Donc, pour l'écriture de la sortie, قلنا في le débit تنديرو 28 33 amortissement ديال le matériel et outillage. في le crédit تنديرو la sortie ديال le matériel et outillage. Donc, le matériel et outillage ملي غادي يخرج ب je crois matériel outillage في 23 32. ديما l'immobilisation ملي كتخرج بلا valeur d'entrée ديالها. donc la valeur d'entrée ديال le matériel outillage 1 هو 840 ألف درهم. donc غادي ندير 840 ألف درهم في لو كريدي. بالنسبه لو ديبي تندير لو كومول d'amortissement من نهار تشرات حتى نهار تبعت. غادي نمشي نشوف امتى تشرات هاد لي موبيليزاسيون. ديجا لي موبيليزاسيون قلنا تشرات في جانفيي 2005. هي لا دات داكيزيسيون هي جانفيي 2005 وديجا عطاوني لو كومول دامورتيسمون ديالها حتى ل 2009. دونك ملي عطاوني لو كومول دامورتيسمون ديالها حتى ل 2009 بحال الا عطاوني لانفورماسيون سويفونت. دونك الا حسبت هنا من 2005 حتى 2009 هما عطاوني لو كومول دامورتيسمون. ولكن قلنا لو كومول دامورتيسمون اللي تنديرو هنا هو من 2005 حتى نهار خرجات، يعني حتى ل 2010 بالضبط في شهر 10. يعني شنو غادي ندير؟ ديجا هاد الشيء اللي خاصنا مازال في 2010 راه هو اللي حسبنا في لا دوطاسيون ديال 2010. دونك يكفي انني نمشي نقلب على لا دوطاسيون ديال 2010 اللي كنت حسبت هي 70 ألف درهم ونزيدها على هاد 420 ألف درهم. دونك الا خديت 420 ألف درهم وزدت ليها هاد 70 ألف درهم غادي تعطيني 490 ألف درهم. هذا هو لو كومول دامورتيسمون من نهار تشرا هاد لو ماتيريال اوتياج حتى النهار تباع. ولا ديفيرونس غادي تكون هي 840 ألف ناقص 490 ألف اللي هي 350 ألف. هذه هي لا فاينا اللي تنديرها في لو كونت 65 13. وبالنسبه لا دات راه ديما لو 31 12 2010. وبالنسبه لو ليبيلي غادي نكتب سورتي دو ماتيريال اي اوتياج 1 سي دي. دونك سي بون، ما كاين حتى شي مشكل، ça marche، ما كاين حتى شي مشكل. غادي يبقى ليا دابا لا troisième question. compléter l'extrait du tableau des amortissements annexe 1. donc l'annexe 1 هو هذا هو لو طابلو دي زامورتيسمون. لو طابلو دي زامورتيسمون كيفاش كنعمروه؟ ديجا هذا سي ليكزيرسيس 2010. ملي تنقول لك كيمول ديبي دو ليكزيرسيس يعني هنا غادي خصك دير ليا لو كيمول حتى لو 31 12 2009، ما تدخلش ليا 2010. دونك بور لي دوطاسيون ديال 2010 غادي نديرهم
هنا في لا دوزيام كولون ديال لي دوطاسيون بالنسبه للامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سورتي غادي ندير فيه هادوك لي زيكريتور اللي ديجا درنا في ليكريتور دو سيسيون. دونك بور ليكريتور دو سورتي يلاه درنا اون سول سورتي ديال داك لو ماتيريال اللي تباع بشحال ب 490 الف درهم. دونك امورتيسمون هذا سي لامورتيسمون ديال لي موبيليزاسيون اللي تباعت دونك 490 الف درهم هي اللي غادي ندير في لو ماتيريال لي اوتياج غادي نكتب 490 الف درهم. بور لي فراي راه ما تباعوش ما خرجوش. بور لي دوطاسيون غادي نمشي ليكريتور ديال لي دوطاسيون دونك عندي 15200 ديال لي فراي غادي نكتبها هنا 15200 ديال لي فراي. اي بور لو ماتيريال اوتياج 286500 غادي نكتب 286500. دابا اللي غادي خصني هو هاد غادي خصني لو كومول دامورتيسمون حتى ل 2009 ديال لي انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج وديال لي فراي بريليمينير. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نمشي اول حاجه نقلب على لي فراي. بور لي فراي شنو قالوا لي هنا؟ لا دات دونطري دخلوا في 2010. شنو كيعني هذا الشيء؟ ان في 2009 راه ما كانوش كاع عندي لي فراي، يعني راه ما كان حتى شي كومول دامورتيسمون. ما يمكنش يكون كومول دامورتيسمون ديال شي حاجه مازال كاع ما دخلت عندي في 2009. غادي يبقى ليا لو ماتيريال اي اوتياج. بور لو ماتيريال اي اوتياج ما غاديش ندخل الحساب ديال ماتيريال 3 بويسكو ماتيريال 3 راه ما دخل حتى ل 2010. غادي نبقى محصور ما بين ماتيريال اوتياج 1 اي ماتيريال اوتياج 2 حيتاش ماتيريال اوتياج 2 امتى دخل في 2009 ماتيريال اوتياج 1 امتى دخل في 2005. ديجا بور لو ماتيريال اوتياج 1 عطاوني لو كومول دامورتيسمون ديالو حتى 2009 واخا كتبان لكم هنا 2010 ولكن راه سي افون انفونتير وراه ديجا راه كتبناها هنا. لو كومول دامورتيسمون حتى 2009 هو 420 الف درهم. دونك ها الاول بعدا لقيناه ام او 1 هو 420 الف درهم. غادي يبقى ليا ماتيريال اوتياج 2 فين غادي نلقاه؟ غادي نلقاه في هاد لو بلان دامورتيسمون بويسكو عطاوني لو كومول دامورتيسمون تاع 2009 اللي هو 45 الف درهم. دونك غادي ندير بلس 45000. بالنسبه للماتيريال اوتياج 3 ما غاديش ندخلو في الحساب. علاش؟ حيتاش ما تشراش في 2009 ما تشراش قبل من 2010 ما شريناه حتى 2010 يعني ما غاديش يكون حتى شي كومول دامورتيسمون لحدود 2009. دونك لو توتال غادي يكون هو 465 الف درهم هي اللي غادي نكتب هنايا 465 الف درهم. دابا ملي عطاوني هذه في لانكس راه مزيانه. هذه دابا باش غادي نقدروا نفيريفيو واش هذا الشيء عندنا صحيح ولا لا. الا درنا 465 الف درهم زدنا عليها 286500 ونقصنا 490 الف درهم غادي نطيحوا نيشان في 261500 حيتاش في لو بلان دامورتيسمون ديما كنديروا لا بروميير كولون تنزيدوا عليها لا دوزيام كولون وتنقصوا لا تروازيام كولون باش تعطيني باش تعطيني لو كومول دامورتيسمون ديال لا فان. بمعنى كنشد لو كومول تاع 2009 تنزيد ليه لي دوطاسيون ديال 2010 وتنقص الا كان شي سورتي ديال 2010 باش تعطيني لو كومول فان دو بيريود ديال 2010. بالنسبه لهاد لي فراي راه الا درتي صفر زدتي لها 15200 ونقصتي صفر غادي تعطينا نيت 15200. دونك لو بلان دامورتيسمون ديالي صحيح، لو كومول دامورتيسمون صحيح، لي دوطاسيون صحاح. سي بون. دونك ما كاين حتى شي مشكل في هاد لو بلان دامورتيسمون. كلشي مزيان. دونك سا مارش. هنا غادي نكونوا سالينا ليكزارسيس ديالنا اي على بروشين ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا.